السلام عليكم، فيديو جديد. اليوم جبت لكم ضيف مميز، كيبورد تجاري صيني ما حد مهتم لاسم الشركة مالته، عايشينه بالكنتور من 2019 وما حد نعطيه وجه. اشتريناه وقتها ب5000 دينار عراقي. بس تنويه قبل لا نكمل الفيديو، اذا دخلت الفيديو وانت تدور حل الكيبورد مالتك هذا الفيديو ما راح يفيدك، لا راح اقعد اجرب بيه شلون يصلح هذا الكيبورد واشارككم تجربتي. بس بالنسبة لطريقة التصليح عفت لك فيديوهين بالوصف هن يشرحون شلون نصلح كيبورد مثل هذا. تعالوا خلينا نسوي الاختبار، ومثل ما تشوفون تقريبا نص الدقيقة ما تشتغل. هسه ناخذ صورة ضروري حتى ما ننسى مكان القطع. وهسه راح نبلش الشغل. نفك البرغي بحركة مونتاجية، ونقلبه على ظهره، نعطيه دفعات خفيفة عم تطيح البراغي لأن ما ألوحن. والدرنفيس مالتي مو مغناطيس في البرغي يبقى بمكانه، نجمعهن حتى ما يضيعن بأي شي حتى لو قلاص. هسه راح نبدي نخلع الدقم وحدة وحدة. نجمعهن بأي معون حتى نغسلهن بعدين. مثل ما تشوفون الفريم هذا النحاسي كلش وسخ. هسه راح نشوف شنو الجواب. ياب مثل ما توقعت، كيبورد لا ميكانيكي ولا مغناطيسي. ورجعت الكهرباء طفت مرة ثانية. ورا ما رجعت الكهرباء تعالوا هسه نشوف شنو صار عندنا. هذا هو مصدر الضوء اللي يجي من الكيبورد مع اليانبي، وهاي القطعة هي الكيبورد نفسها. تعالوا نحاول نصلحها. راح اعتمد اليوم بهذا الفيديو طريقة التنظيف، لأن مرات تظل تتراكم الأتربة بين الطبقات وتشتغل مثل العازل، فتوقف الدقمة وتظل بعد ما تشتغل لما ماكو توصيل أو ماكو كهرباء توصلها. وورا ما جربنا نمسح شوي وننظف، اكتشفنا انه الدبل يظل يشتغل، بس باقي الدقم ما عليهن علامات حياة، فيجوز اصلا خربانة. راح اكمل التنظيف بين الطبقات وانظف كل شي واجمعهن مثل ما كان، نتأمل تشتغل بطريقة سحرية. وهسه ورا ما عدنا التجربة مثل ما شفتوا قدامكم نتيجة مروعة بكل المقاييس. بس على الأقل اكتشفت شلون نصلح مثلا الكيبوردات. شفت ان البلاستيك بعد ما مخرينه من اول ما اشتروه من الكيبورد الان. هذا الكيبورد حاليا صارت بيني وبينه قصة، ويجوز احتفظ بيه. شكله حلو ويجوز انه يصير غني واشتري استوديو خاص بيه راح اعلقه على الحائط. لاحظت شغلة ثانية، انه الضوء يشتغل على USB عادي، يجوز اربطه بالكهرباء مباشرة. اذا تريدون اربطه رأسا على الكهرباء من محولة مو شاحنة اكتبوا لنا بالتعليقات كيبورد. اذا كيبوردك من هذا العادي اللي يجي طبقات وبي بس دقمة واحدة او اثنين ما يشتغلن، حاول وياه بوحدة من الفيديوهات اللي حاطن بالوصف يجوز يشتغل. واذا اكثر او هيك مثل الكيبورد مالتي هيك حالته ميؤوس منها، ذبه واشترك واحد ثاني احسن لك. وهسه راح اودعكم الفيديو ثاني، ولا تنسون الموقع اللي اختبرت منه الكيبورد موجود بالوصف، ويا روابط الفيديوهات اللي بيهن الناس تصلح هذا النوع من الكيبوردات. مع السلامة.